خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. واليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد المجموعة ديال mini sandwich. عندي خمسة الانواع وعلى حسب الطلب اللي طلبوني بزاف الناس، قالوا لنا صاوب لينا شي حاجة للدراري الصغار، وهادو راه للصغار والكبار، يعجبوا الصغار والكبار، وكنتمنى يعجبوكم. عندنا هنا هاد ال mini hamburger، ان شاء الله غنفارسيو بهاد la dinde، ولا اللي كان عندكم مرتديله كاشير ماشي مشكل. هنا عندنا هاد الخبز كيقولوا ليه بال pâtisserie pain ciabatta، يمكن لكم ديروا اي خبز، راه ما غاليش هذا. هنا عندنا طاكوس، باش كنصايبوا الطاكوس، خبز ديال الطاكوس راه موجود في المحلات التجارية. وهنا عندنا pâte ديال البيتزا، صاوبتهم بحال هكا صغار. هنا عندنا الميني بطبوط اللي صوبناه، ان شاء الله نفارسيوه بال thon والخضره والمايونيز. هنا ان شاء الله نبداو نصاوبو la farce ديال mini hamburger. كناخدو مرتديله بعد ما قطعنا على هذا الشكل هذا رقيق، كنزيدو عليها ال cornichon، عليها شوية المعدنوس، شوية الملحة، شوية الابزار، شوية الزيتون مقطع، كنضيفو المايونيز هاد الجمعة الكبار، كنخلطو. كناخدو la farce ديالنا تنعمرو بها، كنديرو نص ديال الطوماط، كنزيدو مع المطيشه وريقه ديال الخس، ها هو ديالنا موجود. هنا عندنا واحد l'avocat غنديروها بطريقة guacamole. guacamole هي كنقطعوها بالموس مزيان حتى كتولي رطبه، نحيدو لها القشرة ديالها. هنا l'avocat ديالنا كنقطعوها على الطريقة حتى كتولي بحال هكا غواكامول. هذه هي غواكامول. هنا كنضيفو مطيشه مع هاد l'avocat، كنضيفو معها ال maïs، كنضيفو معها معدنوس، شوية الابزار، فلفل اسود، شوية الملحة، زيت الزيتون، ونخلط. هنا كناخدو هاد ال pain ciabatta اللي قلت لكم، كنقطعوه على هاد الطريقة، طريقه حركة. نرجع ندخلوه الفران يتقريه. هنا كنديرو لهم شوية زيت العود من الفوق، وندخلهم الفران يتحمروا، غير تحمروا شوية ونحيدوهم. هنا كناخدو هاد ال fromage mozzarella ديالنا. كنديروا عليه شوية l'origan، الزعتر، شوية الملحة، شوية الابزار، شوية زيت العود، هاي واحد المعلقة صغيرة، ونخلطوه. هو يرافق avocat مع الخبز ديال السياباطا اللي درناه يتقريه في الفران. هنا ندوزو نصايبو la farce ديال الطون ديال البطبوط. كناخدو الطون كنفرتوه شوية، غنضيفو شوية فلفله خضراء، مطيشه، البصله، كنضيفو شوية الملحة، شوية الابزار، كنضيفو المايونيز واحد جوج معالق، كنخلطو farce ديال البطبوط اللي نعمرو بها البطبوط ان شاء الله. هنا ان شاء الله نبداو نصايبو البيتزا ديالنا. كناخدو la sauce كنديرو على هاد الطريقة، ناخدو شوية الفلفله، شوية القرعة، شوية الطون، شوية مطيشه، شوية زيتون كحل. على هاد الطريقة نتبعو البيتزا ديالنا. غنديرو من الفوق شوية الفرماج، وهادو هما les mini pizzas ديالنا كيجيو على هاد الشكل. درناهم بالطون و légumes والفرماج و la sauce والزيتون و la sauce ديال الطوماط، راه تقريبا كلشي كيعرفها. عندنا مطيشه، كناخدو مطيشه كنقيوها، كنديرو مع شوية الحباق، شوية الزعتر، شوية ال tomate concentrée، شوية ديال المعلب، شوية الملحة، شوية البزار، شوية البصله، شوية الثومه، وكنطحنوها ملي كنساليو كطحن. هنا كناخدو هاد ال pain اللي كريناه، خبز اللي دخلناه الفران، كنديرو l'avocat اللي صاوبنا، la farce ديال l'avocat على هاد الطريقة. كناخدو شوية الفرماج اللي درنا، هكا. كنديرو هنا واحد الطريف ديال الفجل اللي عندكم تقدروا ديكوريو به اللي عندكم، شوية الزيتون، شي وريقه ديال ال persil ديال المعدنوس ولا ديال الحبق. على هاد الطريقة. وهذا هو الشكل النهائي ديالنا ديال الخبز مع avocat والفرماج، وزيناهم على الطريقة. كنتمناهم يعجبوكم. وهذا هو البطبوط ديالنا اللي وجد، و la farce اللي صابنا ديال الطون كنعمرو على هذا الشكل. ساهله. كنديرو طريف ديال الخس باش يعطينا منظر، كتجي بحال هكا، ما توركوش عليها، خلوها بحال هكا. وها البطبوط ديالنا واجد على هاد الطريقة، ما توركوش عليه بحال هكا. ودابا ندوزو للساندويتش ديالنا الاخراني ديال الدجاج. الدجاج اللي فرتتنا، الزيتون، كنزيدو ال cornichon بعد ما قطعناه طويل، كنزيدو المعدنوس شوية الابزار، شوية الملحة، كنضيفو المايونيز واحد الجمعة الكبار وكنخلطو. كناخدو هاد الخبز ديال الطاكوس، كناخدو شوية la salade خس، كناخدو الدجاج، ناخدو مطيشه، ناخدو على الطريقة كنلويو، نقطعو على الطريقة. هاك cornichon، بصلة صغيرة، عندهم في هاد les cure-dents، كيجونا على هاد الطريقة. هنا اللي بغى يصاوب fleur ديال الطوماط على هاد الطريقة، كيبدا من تحت ديال الطوماط وكيتم غادي بشوية بحال على هاد الطريقة، كيدور معاه ولكن يكون الموس ناضي. ها هي ما مقطعه ما والو، دابا غنبدا نلوي فيها باش تعطينا ورده على هاد الشكل. وهي الورده ديالنا موجود. خوتي خواتاتي، هذا هو الشكل النهائي ديالنا ديال les mini sandwichs اللي كيعجبوا الصغار والكبار. وما تنسوناش ب les likes ديالكم باش القناة ديالنا تزيد قدام، وبارطاجيوها مع صحابكم ومع عائلاتكم، وبالصحه والراحة.